وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بمحمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. من دواعي سروري وأفتخر بأن أكون بينكم في هذه الحسينية المباركة التي تجمع هذه الثلة الطيبة من طلبة العلوم الدينية خدام الإمام الحسين عليه السلام، وكلها بما يرعاه سماحة السيد الله يحفظه والأخوة الكرام ممن يرعون هذه برامج التعليمية والتربوية والتبليغية. وفي الحقيقة يعني ليس عندي تفاصيل إلا ما ذكره سماحة الشيخ عن هذه الهيئة المباركة. وفي الحقيقة أنا عندما زرت سكاردو شاهدت شيئا وحدثت الناس بذلك، وهو أن هذه المدينة مدينة تشبه المدن الشيعية العلمية، يعني كأنه مدينة مصغرة عن النجف الأشرف أو قم، بما فيها من الطلبة، بما فيها من المدارس الدينية، بما فيها من الحركة العلمية هناك. فلذلك أنا اعتبرتها نموذجا مصغرا لما نعيشه في النجف الأشرف أو في كربلاء المقدسة أو في قم، وهذا له تأثير في نفوسنا نحن عندما نزور هذا المكان البعيد النائي ونرى فيه هذه الآثار المباركة. عليكم السلام الله. فعندئذ نتشجع أكثر. تفضلوا الناس، تفضلوا سيدي. أكثر حقيقة لدعم هؤلاء الطيبين معنويا بما يقوي من عزيمتهم ويقوي من همتهم ونشد على أيديهم في هذه الأمور التي يقومون بها. حقيقة هذه الأيام، هذه الليلة، ليلة استشهاد الإمام الجواد عليه السلام، والأفضل أن نختار موضوعا يليق بهذه المناسبة، ومع ذلك لا نبتعد عن أصل المطلب، وهو مسألة التبليغ وتنظيم عملية تنظيم المبلغين، أولا صناعة المبلغ، ثانيا تنظيم عمل المبلغ، لأنه بالبداية لابد أن تكون صناعته جيدة، مهاراته جيدة عالية. فعندما نأتي إلى ما يتعلق بالإمام الجواد عليه السلام، معلوم أن الإمام الجواد كان الابن الوحيد للإمام الرضا عليه السلام. الإمام الرضا لم ينجب إلا الجواد عليه السلام، ووصف الجواد بأنه خير كثير، يعني أنه بولادته وجد الخير الكثير، خير كثير على هذه الأمة. وعندما يقول الأمة يعني كلا الطرفين، أمان لأهل الجانبين، ليس فقط للموالين. كان الجواد عليه السلام رحمة وجوادا على الجميع. ومع كونه عندما تسنم الإمامة العظمى، الإمامة الإلهية، كان عمره لا يتجاوز 9 سنوات، بين 8 إلى 9، وهو بهذا العمر ليس من الممكن إقناع المسلمين بإمامته، لأن المعروف أن الإمام يقتدى به، له علم، له حلم، له أمور كثيرة لا تتوفر في هكذا عمر من الإنسان. فكان على الإمام أن يثبت
أن العمرة لا دخل له. العمرة في قضية الإمامة الإلهية، لأن الإمامة الإلهية اختيار إلهي، فما معقول أن الله يختار لإمامة المسلمين من ليس مؤهلا لذلك، لأن قانون الإمامة لا يختلف عن قانون النبوة. فكما أن النبوة اختيار إلهي، والله يختار الأنبياء على طبق ضوابط معينة، هذه الضوابط هي داخلة في دائرة المهم من وجودهم، فعندئذ يكون الاختيار إلهي بما يراه الله سبحانه وتعالى من المؤهلات في هذه الشخصية لقيادة الأمة في مراتب النبوة. لذلك شاء الله أن يختار أنبياء وهم صغار. يحيى آتيناه الحكم صبيا، يا يحيى خذ الكتاب بقوة، وآتيناه الحكم صبيا. صبي كم سنة؟ لعله 5 سنوات، لعله 9 سنوات، المهم كان صبيا، وأعطاه الله الكتاب وصيره ونصبه نبيا. عجيب ترى قضية النبوة مو شيء بسيط. ثم أثبت ذلك في ابن خالته عيسى عليه السلام، هو رضيع عمره يوم واحد، قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. هذا عمره يوم واحد، أقل يعني ساعات بعد ولادته بقليل تكلم النبي بهذه الكلمات وبين. فإذا النبوة تحتاج لسان فأنا عندي لسان، تحتاج علم أنا عندي علم، آتاني الكتاب وجعلني نبيا. تحتاج إلى بركة وخير وجعلني مباركا أينما كنت. ماذا تريدون أنتم حتى تعترضوا على شنو؟ على أنني لماذا صرت نبيا، مع أنه توجد شخصيات كبيرة بنظر الناس أولى من هذا، لكن عند الله هذا أولى. قضية العمر لا دخل له، وهذا إثبات على من كان يقول بعد وفاة رسول الله يعترض على ماذا؟ على إمامة علي، لأن في الأمة من هو أكبر منه سنا. ما علاقة السن في قضية الإمامة الإلهية؟ الإمامة الإلهية الله يقول الله أعلم حيث يجعل رسالته. فعلى ماذا تعترضون؟ تعترضون على من هو أعلم حيث يجعل رسالته. لذلك كانت قضية الإمام الجواد عليه السلام في تسنمه للإمامة بعد استشهاد أبيه عليه السلام الإمام الرضا، هذه في الحقيقة مقدمة لتهيئة النفوس، حتى عندما إن شاء الله يتسنم الإمام الحجة عجل الله تعالى فرجه الشريف وعمره أقل من الجواد ب3 سنوات أو 4 سنوات، حتى لا يعترض أحد، لأن ال4 سنوات ليست فارقا كبيرا. فصار الجواد مباركا بهذا المعنى. وأما علمه فمعلوم أنه أدخلوه في دائرة المناظرات والمناقشات مع أعلم الأمة في ذلك الزمان. اختاروا قاضي القضاة، اختاروا الشخصيات العلمية الكبيرة حتى يناظروا هذا الصبي الذي يدعي الإمامة. وإذا به في مسألة واحدة يفرع عليها آلاف المسائل. سألوه مسألة، طرحوا عليه مسألة واحدة جعل لها فروعا وتشعبات كثيرة وأجاب عنها كلها. الآن فقهاؤنا يقولون
الفقيه إذا كثرت تفريعاته دل ذلك على قوة علميته واستنباطه، لأن قضية التشعب بالمسائل فن من الفنون العالية الراقية. ذلك الإنسان هذه الأمور لا يغفل عنها. إذا أنتم تريدون العلم فقد أثبت علميته وانتهى الأمر. علميته كانت ليست فقط في قضية المسائل الفقهية، بل المسائل العقائدية، مسائل التكوين الإلهي. في يوم من الأيام كان هو وقاضي القضاة يسيران على نهر دجلة في بغداد، فسأله القاضي أنه هل يمكن لك أو للإمام أن يعلم وزن هذا الماء أو كمية هذا الماء الذي يجري في دجلة؟ تحدي. طبعا الجواب أي رقم يعطيه الإمام يمكن أن يستشكل عليه، لأنه ليس لدينا من لا يصدقه، كيف يصدقه بالأرقام؟ فإذا المفروض لا يجيب بالأرقام وإنما يجيب بشيء آخر. فقال له لو قلت لك بأن الطائر الفلاني يمكنه أن يعطيه الله قوة وقدرة لمعرفة بعض الأمور، هل تصدق؟ قال نعم إذا أعطاه الله القدرة. قال أنا أكرم على الله من الطائر، فإذا أعطاني الله القدرة فما الاعتراض؟ ما هو الله لو أعطى شيئا لمخلوق هل لك أن تعترض؟ أنا لا أقول أن هذا من عندي، وإنما الله يعطي. فكما يعطي للهدهد أن يرى الماء تحت الأرض، الهدهد يكتشف الماء هو في السماء ويكتشف الماء في جوف الأرض. قدرة لو مو قدرة؟ قدرة. من أعطاه؟ الله. ماذا لو أعطاني الله أنا هذه القدرة؟ لماذا لا تقبلون وتقبلون في الهدهد ولا تقبلونه منا؟ نحن أكرم على الله، ولقد كرمنا بني آدم، نحن مسلمون، الله أكرمنا بالإسلام، نحن من ذرية رسول الله، الله أكرمنا بهذه النسبة. لماذا تستغربون وتقولون إن ذلك ليس معقولا؟ والقرآن يقول بأن عيسى ماذا؟ بأن الله أعطى لعيسى قدرة إحياء الموتى، يبرئ الأكمه والأبرص. أنا أفضل من عيسى، عيسى يصلي خلف ابني، أنا أفضل من عيسى. تقبلون في عيسى ولا تقبلون فينا؟ عيسى سوف يصلي خلف ولدي الحجة، أنتم ترون ذلك. فإذا الإمام عليه السلام في هذه الفترة القصيرة من حياته، في هذا العمر المبارك الفتي، أثبت أمورا كثيرة لمن كان أسوأ من البهائم أجلكم الله. لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل. أو بما ذكره الله سبحانه وتعالى كمثل الحمار يحمل أسفارا. الآن لو أتينا بتفسير الميزان وكتب الفلسفة ووضعناها على ظهر الحمار، يقال له أنه يحمل العلم أم لا يقال؟ يقال، لكن يفهم. هناك أشخاص الآن يحملون العلم، يحفظون لكن لا يفهمون. الله يقول كمثل الحمار يحمل أسفارا. هؤلاء أجلكم الله حمير. لذلك الإمام، طبعا هناك فئة أخرى كانوا نواصب في ذلك الزمان يعادون الإمام الجواد ويسعون للوشاية عليه عند الخليفة، لكن الخليفة كان
يعرف قيمة هذا الشخص. هؤلاء ليسوا بأنعام ولا حمير، وإنما أجلكم الله كلاب، كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث، لأنهم يعلمون الحق ويحاربون الحق. يعلمون كالذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل. هذا هو بلعم بن باعورة، كان عالم. في بعض الروايات أنه كان عنده الاسم الأعظم، آتيناه آياتنا، لكنه انسلخ، صار عدوا لرسول الله موسى عليه السلام، صار يحارب موسى، صار يقف في وجهه، فالله مثله بأنجس الحيوانات، كمثل رواية تقول الكلب أنجس الحيوانات والناصبي لنا أنجس من الكلب. إذن الإمام الجواد عليه السلام بين هذه الأمور ببيان وكشف الأقنعة. كان عليهم أقنعة، الناس كانوا معجبين بهؤلاء، وإذا الإمام كشف كل ذلك. ناقشهم في الروايات، يعني في طريق نحن نسميه هنا علم الحديث وعلم الرجال. الإمام أثبت ببعض المناقشات علم الحديث. كيف نأخذ الحديث؟ من أي شخص؟ وإذا كان الشخص جيد نأخذه كيفما كان، أم نعرضه على الكتاب والسنة النبوية، نعرضه على قواعد وقوانين العقل. فإذا كانت الرواية تتعارض مع القرآن، تتعارض مع ثوابت الإسلام، كيف نأخذ بها؟ لذلك ناقش أولئك بنماذج من الروايات. واحدة منها أنه أبو بكر يقول نزل علي جبرائيل وقال إن الله راض عنك، فهل أنت راض عن الله؟ وهذه سارت عندهم، كانوا يصدقون ذلك. الإمام أنكر ذلك، قال هذه ليس صحيح. بين قوسين مع احترامنا لأبو بكر، لكن لا يمكن ذلك، لأن هذا يخالف نص القرآن. هل الله لا يعرف بما في قلب أبي بكر حتى ينزل ملك حتى يسأله وهو أقرب إليه من حبل الوريد؟ إذن هذه الرواية موضوعة. إذن الإمام في صدد ماذا؟ في صدد بيان كيف ننقح النصوص ونقبلها. هذا علم الحديث. الإمام لم يدخل في السند ولم يقل أن راوي غير ثقة، لا، دخل على المتن وناقش، قال هذا المتن يخالف كتاب الله، كيف تأخذونه؟ كيف يخالف كتاب الله؟ لأنه ينسب إلى الله أنه لا يعلم بما في قلب أبي بكر، مع أن الله يعلم. فتحنجل أبو بكر يدور في المسجد ويقول عبدك راض عنك يا رب. هل هذه من صفات أهل الكمال؟ رواية أخرى. المهم الإمام كان يعالج هذه الأمور التي كانت في ذلك الزمان شائعة ومنتشرة، وهي سبب في إضلال المسلمين، وسبب في أن هؤلاء يعيشون ويقتاتون على هذا الكلام الذي هو لا واقع له، لا أصل له، وفي نفس الوقت يخفون فضائل النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته، وخصوصا فضائل علي بن أبي طالب. لذلك الإمام بين أن هذه ليست طريقتكم في
تحديث الأحاديث غير صحيح، اختياركم للنصوص غير صحيح. إما هذه النصوص أنتم تخلقونها وتضعونها لتكتسبوا بها مكاسب، فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله وما هو من عند الله إلى آخره، فويل لكم، أو أنكم أخذتموها بلا ضوابط، مع أن الأخذ لا بد أن يكون ضمن ضوابط معينة، لأن الخطر موجود، وبعبارة أن السم في العسل موجود، عليك أن تفحص كل قارورة فيها سم أو ليس فيها سم، لما ثبت متواترا عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. طبعا أنا أتكلم بلسان حال الإمام عليه السلام. لما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قد كثرت علي الكذابة. في زمانه كانوا يكذبون عليه، في زمانه كانوا يضعون الأحاديث المزيفة على رسول الله وينسبون إليه ما لم يقله أصلا، فكيف بعد وفاته؟ كيف بكم بعده في زمانه؟ لأن هؤلاء كانوا على عدة أصناف، منهم من يستمع ثم يخرج ويقول ماذا قال آنفا، ومنهم من يستمعون إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين آمنوا ماذا قال آنفا، ماذا فائدة جلوسكم إذا كنتم تسألون ماذا قال؟ فكيف يعتمد على هكذا ناس وهكذا أصحاب؟ ومنهم من كان يناديه من وراء الحجرات، ومنهم من كان يرفع صوته على رسول الله. لذلك وردت آيات في توبيخ هؤلاء: لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي، إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. هكذا كانوا يتعاملون مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، مع معلمهم، مع هذا العالم الكبير العظيم. لكن الله سبحانه وتعالى خلقه رحمة للعالمين، وهؤلاء من العالمين، شو نسوي بعد؟ ولا المفروض الله ينزل عليهم نقم وغضب، لكن هذا رحمة، وهؤلاء صاروا مشمولين بهذه الرحمة رغما على. المهم بالنتيجة الإمام الجواد أحيا سنة جده بعدما ماتت وانطلست واندرست بهذا العمر المبارك القصير. وطبعا الإمام كان أشبه بالسجن، كان في قصر الخلافة، لم تكن له الحرية في الحركة، لأنه عندما زوج بأم الفضل صار بعدين صار لابد أن يعيش في ماذا؟ في القصور، ولا أحد من الضعفاء يأتيه بعد. بينما هو عندما كان في المدينة كان صغيرا، لكن كان له حرية كاملة، يلتقي بالناس ويروي أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. من جملة السلبيات التي عرضت على الإمام الرضا عليه السلام في ولاية العهد هي قضية أنه صار يجبر أن يلتقي مع الناس في أوقات معينة ليس مفتوحا، وفي مكان معين ليس مطلقا، ومع أشخاص معدودين ليس مطلقا. كله مو زين، هذا كله قيود للإمام، ومع ذلك انتشر علمه، ومع ذلك بسبب طلبته، بسبب أصحابه الطيبين. رسالة أرسلها الإمام الرضا عليه السلام لابنه الجواد، هو في مرو والجواد في المدينة، يقول له: وصلني خبر بما معناه أن الخدم والحشم معك يخرجونك من الباب الصغير، يعني خلف القصر مو أمام القصر، وهذا لأجل حتى شنو؟ حتى لا تجود على الناس. اللي الإمام وقت اللي يطلع من باب القصر الناس تنتظر الفقراء
يأخذون ما تجود به يده، وكان جوادا معروف عنه بجوده. فقال قل لهم يخرجونك من الباب الرئيسي لا من الخلفية حتى يراك الناس، يعرفك الناس، خيرك يكون على الناس. هذا عمره 6 سنوات 7 سنوات. كان الإمام يلاحظ حتى هذه الفقرة، إن هم يطلعون من الخلف حتى شنو؟ بحجة الحماية، بحجة حتى لا يزعجوك ذولا، مع أن هدفهم كان شيء آخر، حتى لا. هذا كله كان الإمام يتابع. هاي تربية أهل البيت. من جملة الأمور التي كانت مهمة في حياة الإمام هي زيارة الحسين عليه السلام، الدعوة إلى قضية الحسين عليه السلام، إثبات إمامة أمير المؤمنين عليه السلام لهؤلاء الذين ينكرون ذلك. لذلك كان هناك دور كبير للإمام الجواد عليه السلام في تثبيت أحقية أمير المؤمنين عليه السلام في الخلافة، في الإمامة. وهذا يعطينا إشارة قوية أننا علينا نحن أيضا أن نعمل من أجل ذلك. في كل مجالسنا علينا أن نتحدث بحق أمير المؤمنين الذي غصب، بمظلومية أمير المؤمنين. أشهد أنك أول من ظلم وغصب حقه. السلام عليك يا في الزيارة الثالثة للأمير، السلام عليك يا ولي الله، أشهد أنك أول غصب أول. لذلك علينا أن لا ننسى هذه الفقرة، فقرة أننا ننصر الله بنصرتنا لأمير المؤمنين عليه السلام، لأنه ظلم بسبب انقطاعه إلى الله، بسبب قربه من الله، بسبب ذوبانه في حب الله سبحانه وتعالى وطاعة الله. علي بن أبي طالب وصل إلى مرتبة أن ضربة من ضرباته تعادل عبادة الثقل، ضربة علي يوم الخندق تعادل أو أفضل من عبادة الثقلين. وصل إلى هذه المرتبة علي عليه السلام. لذلك هؤلاء صاروا أعداء له، يريدون أن يخفوا هذه الفضائل. أحب شيء إلى الله حب علي، أفضل عمل يقدم لله سبحانه وتعالى هو حب علي وولاية علي. لذلك علينا أن ننتبه إلى هذه القضايا ونجعل تبليغنا في هذه الدائرة، في دائرة نصرة أمير المؤمنين عليه السلام وبيان مظلوميته. وإن لم نتعرض إلى الظالمين، يمكن أن نترك التعرض إلى من ظلمه، لكن لا مانع أن نبين مظلوميته، أن نبين فضله علينا وعلى الأمة بما نشره من علوم، حفظه للقرآن. القرآن وصل إلينا ترى من أمير المؤمنين عليه السلام، وإلا لضاع، لولا علي لضاع كل شيء. هذا القرآن كلام الله حفظه أمير المؤمنين لنا. لو أن عليا انشغل بالخلافة لما كتب، لكنه ترك كل شيء عندما رأى الناس يريدون، ترك ذلك وماذا؟ وانشغل بكتابة القرآن، بجمع القرآن، وإلا لضاع. كل ذلك لأجل وفائه لله سبحانه وتعالى. فعلينا أن نبين. لذلك من عناصر التبليغ أو عناصر المبلغ الناجح هو أن يكون عنده علوم، يعني معلومات عن السيرة المباركة للنبي صلى الله عليه وآله وسلم ولأهل البيت عليه السلام، وخصوصا قضية أمير المؤمنين. يأخذ من نهج البلاغة
ويشرح للناس ويبين هذه المواقف، ويبين مواقف علي بن أبي طالب حتى يرسخ، أولا يزرع حب علي في قلوب الناس، ثانيا يرسخ هذه المحبة ويجسدها ويؤصلها في قلوب أهله، في قلوب الموالين. لذلك عليكم أن تنظروا إلى الموالين بأنهم أمانة في رقبتكم. من الواجب على كل واحد منكم أن يخدم من يوالي علي بن أبي طالب، يكون خادم له، لا أن يكون ذاك خادم إلي، لا، كل واحد من عندنا أنا أكون خادم لهذا المحب لعلي عليه السلام، أخدمه بكل ما يريد حتى يشعر بالعزة والكرامة، لأن حب علي ليس حظا لكل أحد. فهنيئا لمن يكون في قلبه حب علي عليه السلام، لأن حب الشخص، أنت عندما تحب علي يعني علي ملك قلبك، أخذ قلبك. الحب أنت عندما تحبني يعني أنا ملكت قلبك، صار قلبك عندي. فإذا أحببنا علي يعني أعطينا قلبنا لعلي، فصار علي يملك قلوبنا. فهنيئا لمن كان قلبه مملوكا لعلي عليه السلام، يسكنه علي ولا يدخل في قلبه حب عدو علي. الناس تبذل أموال لكي تغطي على فضائل علي وفضل علي، فعلينا أن نجاهد ونتعب ونبذل جهدنا لأجل بيان ذلك. لذلك نحتاج إلى العلم، وخصوصا سيرة علي بن أبي طالب خصوصا. ثانيا نحتاج إلى أن نصبر على ذلك، لأن الصعوبات كثيرة في الحياة، وخصوصا أتباع أمير المؤمنين، أتباع أمير المؤمنين عموما في وضع صعب. علينا أن نراعي هذه القضية ونواسيهم في صعوباتهم، لا أن نعلو عليهم ونترفع، لا. حتى في مسألة إعطاء العلم وبيان هذه الأمور علينا أن نسهل لهم طريقة إعطاء المعلومة، لا نعقدها، نتكلم بطريقتهم بأسلوبهم، نوصل إليهم هذه العلوم التي هي في الحقيقة علوم مهمة جدا، لا بد أن تصل إلى الناس. علينا أن نستخدم عدة طرق لإيصال المعلومة. سابقا كان طريق واحد وهو المنابر، المجالس الحسينية. الآن توجد عدة طرق. الآن هذه الإمكانات الإلكترونية، مواقع التواصل، الأساليب التي في الحقيقة جدا مهمة في تفعيلها. أخذ مقاطع من خطب العلماء، كلمات العلماء، خطباء، حتى لو كانوا عربا، ومنكم من يدبلج، يترجم بلسانه، يعني مدبلجة الكلام. يمكن إذا كان المقطع جيد والشخصية جيدة لكن لسانه عربي، يمكن أن يؤخذ هذا المقطع دقيقتين أو ثلاثة ويحول الكلام من عربي إلى شنو؟ إلى ما يفهمه أولئك، إذا كانت لغة محلية أو الأرض صورة عامة. هذا جدا مهم في في إيصال هذه الأفكار إلى الناس. الأفكار قد تكون عقائدية، قد تكون فقهية. الآن لو أنكم أنتم 20 وكل واحد منكم في الأسبوع يعطي نصف ساعة درس فقهي،
بلغة قومه، نصف ساعة درس فقهي، مسائل فقهية بلغتكم، ثم يوصل إلى ذلك المكان ولا يكلف شيء. هذا احسب كم مسألة تشرح وكيف يتعلمون هذه المسائل، وأنت هنا تأخذ العلم من الأستاذ، تصوره تصوير سهل، ثم تبثه على أحد المواقع يصل إلى هناك، أو تأتي إلى أحد الفضلاء ممن لديه قابلية على شرح المسألة سهل بالعربي، أنت ترجمه إلى شنو؟ إلى لغة قومك، فيصل إلى هناك أيضا، وهكذا. هذه أمور جدا مهمة، يكون المجتمع مثقف، مجتمع متدين، مجتمع متفقه، خصوصا المسائل الابتلائية، مسائل عقائدية، أخلاقيات، أمور أخرى في التجارة. كثير من الناس يقعون في الربا بسبب جهلهم بالمسائل الشرعية، ولأنهم لا يعرفون العربي أو ليس لديهم هناك من يشرح لهم. يمكن أن يكون من هنا تبث هذه العلوم وهذه المسائل حتى تصل إلى هناك، وليس صعب، ليس الأمر بصعب، وليس فيه تكليف، كلفة مالية ومادية أيضا لا يوجد. فتختارون بعض المقاطع أو أنتم تصنعون المقاطع، إما أنت تصنع المقطع تطلع على الأسئلة بالاستفتاءات، أكو أسئلة الإجابة وأنت تصوغ السؤال وجوابه بلغتك، بلغة قومك. كم تتصورون من البركة في هذا العمل؟ كثير. حادثة في السيرة مؤثرة في النفوس، تبينها بلغتك حتى تصل إلى هناك، فيزداد العلم وتزداد حتى الناس، لأن هذه الأمور تعطي حصانة للإنسان، إذا وصلت إلى أولئك تحصنهم. لذلك قضية الإنترنت والإلكترون قضية مهمة جدا في هذه الصناعة، في صناعة التبليغ. ثم في السنة مرة تذهبون تجدون أن الخير ما شاء الله، أن ما أرسلته من الزرع هناك قد نما وارتفع، وقد يكونون في يوم من الأيام أوسع علما منك، لأنهم أخذوا منك. إذا وجدتم شبابا يريدون أن يدرسوا يمكن أن يأتون هنا ببركة هذه الفعاليات وهذه البرامج وغير ذلك. تشجعون على زيارة الحسين، يعني ليس فقط البكاء على الحسين، لا، زيارة الحسين. الروايات في البكاء على الحسين قليلة، لكن في الزيارة كثيرة. إذن معنى ذلك أن حضورهم عند الحسين له تأثير إيجابي فضلا عن الأجر والثواب، وأن من زار الحسين عارفا بحقه كان كمن زار الله في عرشه. هذا عرش الله. بينوا لهم فضل الزائر وفضل المكان الذي يزورونه وفضل من ثوى ورقد في هذا المكان، فإن في ذلك تحفيز. بعض الناس يبيعون أملاكا ويأتون لأجل الزيارة، هؤلاء عرفوا فضل ذلك، عرفوا فضل ذلك. بينوا لهم أن درهما يصرف في هذا الشأن يعوضه الله سبحانه وتعالى ب1000. هذه أمور تحفز الناس على ماذا؟ على الزيارة. لذلك هذه من الأمور المهمة جدا أن تطرح في ساحة التبليغ. تصحيح بعض السلوكيات الخاطئة. بعض الناس عنده سلوك خاطئ، التفتوا إلى هذه النقاط وصححوها لهم. يعني لذلك لابد أن تكون هناك لجنة تتابع السلوكيات في المجتمع. أنتم هنا تتابعون السلوكيات هناك، فإذا رأيتم سلوكا غير جيد من هنا ابدأوا بإصلاحه وتصحيحه.
اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. واجب علينا عندما ندعو الله بالصلاح لابد أن نكون نحن سائرون على ذلك الطريق، والله يعيننا. الآن منتشرة كثير من أمور الفساد بين الناس، خصوصا أن بعض الأمور الفاسدة يراها الناس غير فاسدة، فعليكم أن تبينوا ذلك بأن هذا فاسد، وإلا من غيركم يقوم بذلك؟ يوجد. هذه مهمتنا في التبليغ. علينا أن نوضح مجلس لابد أن يكون فيه موضوع، وهذا الموضوع لابد أن يكون له أهمية في ذلك المكان في ذلك الزمان، ثم يربط هذا الموضوع بقضية الحسين عليه السلام والأئمة عليه السلام. لذلك إقامة الدورات في هذا المكان المبارك والورش والتدريبات على الخطابة، سواء كتابة المجلس أو الصوت أو الأطوار إلى آخره من الفنون، هذه أمور جيدة ومهمة، وتجعل الإنسان إن شاء الله في مصاف أولئك الذين أثنى الله عليهم. الله سبحانه وتعالى مدح المبلغين والخطباء، قال الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. في آية أخرى أيضا يمدح هؤلاء الذين يبلغون للناس العلوم الإلهية. والعامل المشترك هو 3 أمور بين كل المبلغين. طبعا الأنبياء مبلغين، عامل مشترك: الأول العلم، الثاني الصبر، لأن الإنسان في التبليغ قد يصاب بأمور كثيرة، نقول له اصبر اصبر اصبر. قد تكون أمور أمنية، قد تكون أمور معيشية، نقول له اصبر اصبر. قد يبتلى بإنكار المستمعين، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم ينكرون عليه، هو يخطب هم يصفقون له، يضعون أصابعهم في آذانهم. هذه بلاءات نحن ليس عندنا في هذا الزمان الحمد لله. هل ابتليتم بذلك؟ في ذلك الزمان ابتلوا بذلك. بعض العلماء ابتلي بالنواصب. الشهيد النوري قدس الله نفسه، هذا القاضي، كان قاضي. اقرأوا عن حياته. الشهيد الثالث يعتبر، الأول محمد بن مكي، الثاني زين الدين، الثالث القاضي النوري صاحب إحقاق الحق. هذا عندما اكتشفوا أنه من أتباع أهل البيت هجموا عليه في المحراب وضربوه بالسياط حتى انفصل لحمه عن عظمه. الحمد لله في هذا الزمان احنا بخير. ماذا لو ابتليتم لا سمح الله بهؤلاء النماصب؟ الحمد لله كلهم يحبوننا ونحبهم. لذلك علينا أن نصبر إذا ابتلينا، سواء بجوع أو قضية أمنية. هناك من ذهب واستشهد، كثير من المبلغين استشهدوا. علينا أن نصبر ونتقوى. ثالثا، هذا أولا كان شنو؟ العلم، الصبر. والثالث شنو؟ ثالث الارتباط بالله، الخشية من الله سبحانه وتعالى. إنما يخشى الله من عباده العلماء، يخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، خشية. لذلك علينا أن نرتبط بالله حتى نخشاه ولا نخشى غيره، لا نخاف غيره، لا نخاف بالله لومة لائم، لكن ضمن الضوابط التي يحددها العلماء. أن لا نصطدم إذا المجتمع مختلط، علينا أن ننتبه
إذا لا ليس مفترضا نقول ما يلزم. اداركنا الوقت لصلاة المغرب، نسأل الله العافية والسلامة. أنا مسرور جدا بوجودكم، وجودي معكم وفي خدمتكم. إذا أكو سؤال أو كذا أنا في خدمتكم، لعله أكو مجال لو ماكو مجال. الشيخ ذيشان يقول صلاة. صلوا على محمد وآل محمد.